كلمات الخالقة أفلام تقدم لكم المسلسل المدبلج أيتام لا تنام. سيري يا محولي بيه سافال ومور الحمد لله. شو نحكي لك، اول يوم جاني كون ليه مرو ما وصل لي تيان اكتر يثني بعثوا لي اس دي موفمو يو ولا مزيان قيسك مزيان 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 للماكسيمو اضبعش قولك مشوش عمو فيها ساعة انترنت نحل في حمدنا ببليمات لو تحكوا لي قال لي بلقروا لي بالانترنت قاعد يحكوا لي تاني يقولنا سيلين بارك صدقني تعال لقيت واحدة من سلوفينيا لقيت واحدة من سلوفينيا قلت كيف بقى كاسي بون قول صاحبي معايا قول صاحبي معايا قلت برص حنينا احكي لها قول لها قول لها قول لها الضباع عشان تحبس في ايطاليا برص حنينا قول برص حنينا قول لها قول لها راني بالضبط قول لها راني سمرفي وعندي بوستي ليكم الضباع ما خاش قالت لي قالت لي نتكلم بالعربي برص حنينا قالت لي نتكلم بالعربي قالت لي غادي في سلوفينيا ما يجبدوا كان شنات التوانسه بالعربي برص حنينا قالت لي سي بون احكي سي بون قالت لي حط كوتر في ودنك عايزك عايزك حب تكلمي تحب تكلمني وانت بالضبط قلنا سلام وما عندكش فكره انت منين انت بالضبط بالضبط مني انا كما قلت لك من سلوفينيا ما نحكي بالعربي فهمت انا اسمي ام جيلاوي عيطوا لي فوزيه وبالضبط عندي برشا يهوني من غاديك من البلاد اللي انت فيها عندي برشا عندي الكثير عندي الكثير فوزي سيبو مونير دوامه خوري ورلوج فوزي تعال حتى نكزيستي نكزيستي لو ماكسيمو في حوم انا بالضبط اسكت الحي اللو الثاني فهمتني في مين نكزيستي لو ماكسيمو وكان يسهل يا ربي تعال وتاخذيني انت ونجيب حدك في سلوف راني تو قادر الريفيك تو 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 بالضبط قادر الريفيك تعرف وجهك سيبو مزيان عندك احساس عندك احساس تعال كتبت لي كصدقني تعال الضبع كتبت لي ورص حنينة يا ابني اسمح لي توقع قاعد تحكي معايا حسي بها سيبو حسي بها سيبو ورص حنينة قوم قوم الضبع امشي لحنينة قولها راه قولها راه ولدك ورص حنينة تاع واحدة من سلوفينيا ورص حنينة قوم قوم سيرفي شكون مش لوجيك اودي لي ورص حنينة ما نقولك سيبو عرفت شكون الضبع تعمل في الفيلم سيبو تقول انت سيبو انا الضبع سيبو عرفت شكون طلعت انا سي ثادي انا سي ثادي تكلم فيك لعبتي هير ولعبتي هير ونسي ثادي قلت له اسمه انجيلينا انجيلينا من سلوفينيا ولسه حنينا انجيلينا ما قلت لك ولسه حنينا رفي مخو توا نقول نسي ثادي لعبتي هيري نسي بو سي بو خليها في قلبي خليها في قلبي يبي باكوش في يجي لك يوم يجي لك وش بيه تعمل لك وني بيه